عسلامة، واش راكم؟ ان شاء الله يا ربي تكونوا bien وتكونوا بخير. اليوم جبت لكم des pâtes، جبت لكم des spaghettis بالزنجبيل frais، بالبصل الاخضر، avec des crevettes، يهبلوا. وصفه سهلة سهله، ما كاش اسهل منها. donc الا كنتم مزروبين c'est le plat idéal. دراري كاع ياكلوه، يعني كبار وصغار يحبوا les pâtes. قلت لكم بنه بنين وطريقه سهله. ما نطولش عليكم، نخليكم تحكموا عليها وحدكم. اروحوا معايا نشوفوا la vidéo حتى الاخر، ماذا بيا تسيوها باش vraiment تعرفوا باللي بنينه وسهلة. يعطيكم الصحة على كلش، vraiment merci beaucoup. بقيكم سلامه ونتلاقاو ان شاء الله ديما ديما في ساعة الخير. بسم الله، نبداو. اول شيء je prends هكذا البصل هذا الخضر ونقطعو هكذا en petits morceaux. ونديرو هكذا في المهرز، نديرو هكذا واحد 3 فلسات تاع الثوم، نزيد له مغرفه صغيرة تاع gingembre، سنجبير je l'ai râpé، نزيد له شوية ملح. ودوكاتيك ندرس كل شيء هكذا مع بعضه. voilà حتى شوفوا كيفاش نرجعو. دوكا هذا نخلوه هكذا de côté، ونجو لهنايا في طنجره نديرو شوية زيت كما تعرفوني، زيت الزيتون، ونرمي فيها واحد 3 فلسات ولا 4 تاع الثوم يكونوا هكا مقطعين صغار. alors نخلوهم هكذا واحد دقيقة برك، ياخدوا شوية برك لون، بالكو الثوم تم يتحرق. ونرمو لهم هكذا les crevettes. هي اليوم عندي la crevette grise، donc نخلوها هكذا تقلى مع الثوم. alors les crevettes ما ياخذوش الوقت، يعني pas plus de 10 minutes. دوك تشوفوا la crevette راهي، شوفوا كيفاش راهي. alors كي هكذا تدور على بعضها هكذا، حب يقول خلاص طابت. دوك تبدل اللون تاعها من gris تولي couleur crevette، وتدور كامل هكذا على بعضها، حب يقول طابت. ما ديروش كيما اختي طيبت les crevettes في la cocotte-minute. مسكينه هذه نشدها لها طول حياتها. دوك ندير شوية ملح وفلفل الكحل. ونزيد لها شوية برك عكري، ونخليها هكذا شوية petit feu تطيب. وانا entre-temps نروح ندير هادوك les spaghettis تاوعي في الماء يغلو. ندير الماء هكذا يغلي، ندير له شوية تاع الملح ونحط les spaghettis. خلاص انا les crevettes تاوعي خلاص طابو. شوفوا كيما قلت لكم، شوفوا كيفاش يتكوروا هكذا على بعضهم، ça veut dire que c'est bon طابو. واش ندير دوكا؟ ندير لهم شوية نتاع la sauce soja، واللي ما عندوش la sauce soja يدير نص حبه قارص، بصح هكذا ب la sauce soja تجي vraiment bien. شوية برك هكذا، و même les spaghettis تاوعي c'est bon طابو. دوك نصفيهم من الماء. ودوك واش ندير؟ نحط كامل هادوك les spaghettis فوق les crevettes. Regardez-moi ça. Les spaghettis داو كامل les saveurs اللي تلقوهم les crevettes. ودوكا واش ندير؟ نرمي هذاك البصل هكذا من الفوق، نزيد ندخلو bien. تاع السباغيتي les crevettes. شوفوا le plat تاعنا الا ما راهوش يشهي. وكملنا الوصفة تاع اليوم، simple et efficace.